تفهمنا انه ديما كما سالونا جماعه، تبدا عندك ال dos، عندك ال dos en général، يد الفوق، يد اللوطه، يمين ولا يسار؟ يمين. ديما نرقدوا على المخدة. يمين، اي، على المخدة. اليوم بالذات نرقد يسار. تبدو بقري كي ترقد يسار من هوني، يد ذي، يد ذي، عندك des options كيما اللي تو كنا نتفرجوا عليها. هذه باش تجبد la paire، وهذه باش تدخل تاخذ من هون. الحاجة الوحيدة اللي différente شوية انه نحاول سقاية نخرج شوية على جنب هون. ريتها ولا؟ منا تو كي هو باش يحاول يهرب هرب، باش تلقى روحك عندك سندني جوجي، صح ولا؟ ارجع. زاد عندك une autre option من هوني او منا من هوني، ثم option سهلة زاده. كاني باش نحاول تو نعاود نمشي لهذه، مش باش يخليني نخلي يدك معناها مقابله، باش نمشي على جنب كيف كيف، زاد باش تطيح على جنب المحلول كيف كيف، باش ترجع شوية تاني. mais منا اليد هذه باش تخليها، اليد هذه ظهر ما حبش ينحاها، واضحة ولا؟ باش تحاول توا من هوني تاخذ triangle نتاعك، عندي يد دز تاخذ منه هذه. هذه خدمت الوالد. تاخذ triangle. شكون من شفتك؟ مش هذه باولو؟ لا، واضحة ولا؟ هذه براو. منا ريتوها ولا كيفاش سكرت؟ يا ربي نيم. منا تلقاها ماهيش خالطه بالبدا ويدي ياسر بعيدة، donc شنو ال détail اش تعمل؟ juste تدور بدك شوية على جنب، ريتها هكا، تشد ال pression تاعك، تنجم تكبسوني. بالعكس خدمت triangle قدامي. واضح؟ مش من غادي تولي جي جي خير. ابداها triangle، كان ما تعدلش هكا اعمل جي جي ديما كده. خطفه.